الخير عليكم يا بنات. كما كتشوفوا معنا دابا غاديين وسط المدينه. اييه دابا راكبين فهمتم، كتشوفوا الشجره ديال الزيتون. شوفوا معايا الخضورة، جزيرة الطيور. كما كتشوفوا معايا هي مدينة صغيرة، إزمير وشادسة. كما كتشوفوا معايا كاين هنا الوقت 10:30 كيدي السيرفيس. ديك 10:30 كيدي السيرفيس وسط المدينه، وكيرجعنا مع 6:30. واللي بغى يمشي للبحر كاين عاوتاني مع ديك 11:30 وكيرجع مع 17 دقيقه. السيرفيس ديال لوطيل هو اللي تيدينا. هذا هي وسط المدينه ديال هاد كوشادسة. مدينة صغيرة. هنا بلاصة الفرماج، فندق مانتر، هذا اللي يسموه مانتر تعمروا بالكفتة في الوسط. هذا انواع ديال الفرماج. كما كتشوفوا معايا الناس كيعوموا. جينا وسط المدينه كوشادسة. عاود نزلنا لينا واحد الغارات، ودابا ركبنا عاوتاني فواحد المينيبيس غاديين نمشيو في غرض اخر. مرة التوريست. دابا جينا ناكلو الدونير وحشناه كما كتشوفوا معايا. هاد بلاصه الصف باش كيخلصوا كتشوفي الغرام شحال ديال الغرام بغيتي، 55 غرام 60 غرام 95 غرام 100 غرام بانواع والاثمنه. هنا الصف باش كتخلصي، وهنا هذاك اللي كتشوفوا معايا الصف باش كتاخدي الدونير ديالك. الدونير هي الشاورما هذه مشهوره في تركيا. شوفوا ما شاء الله قداش هي اللي كتشوفوا معايا كيقطعوها. تعرفوا تيعبروا كما كتشوفوا معايا كيعبروا الغرام. هذا ديال الغرام ديال اللحم. من بعد كيحطوا في الساندويتش. 200 gram soğanlı. والصحة وراحة. 200 gram soğanlı. 200 lira 120 soğanlı var. Abi sen paket mi veriyorsun? Yok yok. وهنا كنسيل على برا. هنا بغينا نلبسو. هنا كوشادسة كي قلت لكم
الجو زوين، فيها الخضوره نقيه مزيانه للموالين الدقه. كما كتشوفوا معايا الشاورما هي هادي، كيحطوا بجمع البصله، اللي بغى البصله انا كتعجبني البصله، الخبز وبالصحه وراحه. طيور، هذا هو البحر ديال لاكوت ديال كورنيش ديال كوشا داست، كي قلت لكم جزيرة الطيور. كوشا داست بالعربية جزيرة الطيور. منطقة صراحة الهواء ديالها زوين مزيان، المالين الدقة عظم. كما كتشوفوا معايا لهيه مارينا. Gemi vardı gitmiş değil mi? Hı? Büyük gemi vardı gitmiş. Olabilir. Öbür tarafta. Ha? öbür olabilir. كما كتشوفوا معايا الماء، كما كتشوفوا معايا. انا كتشوف هذيك الجبل كلها جبوله، كلها جبوله سبحان الله، ولكن الهواء نقي. بان لكم هنا مكتوبه كوشا داسي، والديور فيها في الصفر وفي الاحمر والاورانج وفي الزرق وفي الخضيضر. شتي شوفوا معايا. هنا عامر بالتوريست صراحة، كان عامر الدنيا بالتوريست. هذه اللي قدامنا راه التوريست باينة. Sen de şimdi oturursun diyorlar. Denize girip su yatlarını satın. برادر Sen de mi satacaksın? طبيعي راه شو قزل بو فايدة الصباح. المغزال ايوا الماء كما كتشوفوا. شوفوا يعني نتوما ما عرفتش كيبان لكم الحوت اللي راه غادي كيتمشى. سبحان الله، شي حاجه كبير، هذاك حوت كبير شويه. حيبان لكم ولا لا؟ هنا في الريستورون حاطين هادشي. ايش يعني؟ ها بورده يبس بالك شوفي والله لا بس يواش Paparazzi.